جاء في التاريخ. Odie got the sound, boy. دابا ما كاينش شي واحد يدير الكحداش. بحال فهمتي، حلمت. واحد اللعيبة كانت طرات ليا tremplin 2015، كنت حضرت الموت شو، شفت واحد la vibe، c'était trop. الدريات كيبكيو، فهمتيني، j'étais content. بنات دراري كيبكيو، donc ça m'a motivé. كنت مع الدري صاحبي هاردي، كنت انا وياه وجويجي. ان شاء الله la prochaine édition ديال البولفار je vais être invité. La prochaine édition ديال البولفار je vais être invité. كبير ما بين التراب والطراي والراب والراب، صاحبي راه كاع ما بقاش في القراية. راه كيكذبوا عليك كاع القواويد محسوبين، و déjà قلتها في سموحات اللي طلعتي بكرو يمشي عند امو ويجيب البوليس. الصغر داز ما بين بلجدية، الإنارة والحياة أسرة، ما بين الخالة، الخال، جداتي الثانية كانت هي في بنجدية. donc فهمتيني، كنت ما بين الثلاثة. ال collège مشيت لبن مشيت لخناتة، جراو عليا، عاوتاني مشيت لبن فين واحد الحارس اخويا كانت مطبقها دار، تقاتلوها باش يكبروا بي anti عبودية بالرجوله. donc voilà، جراو عليا، مشيت لبن. كان خصني normalement غادي نقرا في M5، داك قريت في فاطمة الزهراء، قريت في درب اليهودي، وما كنتش باغي نقرا تما، plus باغي نقرا في M5، فهمت الفهم؟ زعما j'avais pas problème مع درب اليهودي، هاي c'était فهمتي، عشراني كاملين كاينين تما، لعيبات، فهمتي، كنت في M5. Du coup قرايه c'est un peu parti en couille. Voilà، ما كنتش باغي نقرا. Everything happens for a reason. تكون كملت بعدين كون ما كنتش غندير هادشي. بلادي شبعانة وجوع بحال شي rayon bibliothèque، مرة بنت الناس في الخدمة، مرة قحبة في ديسكوتيك. هادي غير عيشة شحال وضيعة وسط الثورة. انا فين بدا كلشي تقريبا، تريبه فين، تريبه الحمام. نوريك واحد انا كنصور شحال من انا كنريحو هنا. اسماعيل، اش اسماعيل؟ هاني. هاني بخير، الله يسهل. كنا كنريحو هنايا تريبه الحمام. انا من 2000 و 2008 يمكن، ولا ما عرفتش، من 2007 وانا كنريح هاد ال collège. دخلتني البنية، كنت كنمشي كنخرج من الدار، كنجي هنايا كتكيف سطر العيبات. درت واحد الفيديو في رمضان قصابه، كنت درتها هنايا، كنت خالقه هذيك الدار ليه. بلان اخر كانوا شدونا واحد النهار بوليس، هذيك القاولي شوية كانوا شدونا بوليس هنايا، عارف، ماشي مرة ماشي جوج. درب الحمام بزاف ديال البلانات طراو ليا فيها، soit مزيانين ما مزيانين. زعما الفرق الوحيد اللي جاني طرا في هاد الزنقة هادي هو مابقاش كنلعب معاهم الدرب بزاف، كنتفاهم معاهم، كاين اللي مابقاش كنتفاهم معاهم، فهمتي، بزاف د البلانات. كاين اللي ما عندوش الخاطر يريح في الدرب عاوتاني، راه ماشي كلشي فيه بخير. واحد النهار هنايا بوق، الله يذكرو بخير، الدري عشيري، فهمتي، كان مفوت الساط، كنت جالس هنايا، حضرت ليه face هكا ديشان، فهمتيني، كان طايف مع واحد خونا كيبيع خضرة، نور الدين الله يرحمه، كان ضاربين بجوج، جبد خشاها ليه هنا الصاط. هادي حضرت لها live ديال الحمام، هذا هو الحمام. لا مزيان، الله يلا مزيان. تيكون عايش في امريكا، راه عايشه في بن جدير شحال كنت. والله كنمشيو الا ناخذ عندهم الدجاج كيقرا. ترى دخلت واحد، دخلت عند واحد خونا كيبيع كلاب. بحالك هما كرا. قسما بالله تا كلاب عين كلب تما احسن منا كاملين ولد الخف. يا عيديك يا ولد. هاني مزيان. Final je me dis que داكشي كان خصو يطرا. Carrière musicale دابا اللي هي اللي غادي فيها، وحنا غاديين step by step. جيت قلبت عليك ديك المرة في عاشور. ياك. جيت عصارة بالبلدها شوية مع الدراري وتحرك، جيت عايا فرقت في فاش قلنا شوية مع الدراري وصافي. يتوب الله يحفظك، اسمح لي. Un grand plaisir، مرحبا. نقدر نقول لك ال disque الاول اللي عقلت على راسي سمعته ديال الشاعر. من الصبات الاولين اللي كانوا طلعوا l'autotune الصاد، فهمتيني، كان في الكليب كتعيط واحد ال fixe وكاينه في الفضاء وروينه. بديت مع الوالده، après الخوادري، فهمتيني، ضروري كيدخل معاهم المزيكا اللي كاينه لتحت عاود الليل. وليت الروكر اللي كمداو ولا ذكروا الناس لوداو. نقدر نقول لك باللي تمزكت مع الخوادريه بزاف، ماشي t'es pas limité غير في الراب، تمزكت للراي، تمزكت ال Infected Mushroom مع الخوادري. بلال. احمد ربي شكون ضامن روحو ما تحسد ما تهضر في ناس خدام بروحك بعيد. الوليد عاوتاني كنطلق في الدار بوب مارلي، بيبي كينغ. Donc تا فهمتي، c'est tout un mélange، mais je pense que اللي عاوني اكثر انايا هو السطح. Odie got the sound, boy. Je pense que الشطيح لعب دور كبير في ma façon de voir le rap en ce qui concerne le flow، حيت شحال هادي انا كنت كنقلع راسي الصاد، كنت كنطلع للسطح في موبلنا، كنت كنتريني. بعض المرات كنكونش عندك MP3، كنت كنطوبلاين الصاد باش نتخيل المزيكا ونبدا فهمتي، نبدا نشطح نتخيل un flow dans ma tête. À cette époque-là ما عارف لا راب لا je griffonnais، فهمتي، vite fait كنهضر تقليك نكتب لك petit texte topline هادي داكشي كامل. زعما je savais même pas que ça existait، je savais même pas que كان زعما الراب فيها هاد اللعيبة هادي، خاصك topline هاد تكتب ولا شي لعيبه، ماشي خاصك mais تقدر ديرها plutôt. كنطلع للسطح كتجيني شكال. Yeah. Yeah. شكال. بلاكا الف 6 BNG سيري واي ورد القحبه بغا يصدني، مرحبا بنو عربي في اي لحظة دخل اي thérapie، صافي زراتو بي صاحبي كما كتوخنا مفعولات القرقوبي. انا كان فيا vice، كنت كنمشي كنشطح في الزنقة الصاد، كنكون غادي كنبدا نتمتم، كنتخيل شي لعيبة وكنبدا نشطح. طه من نهار اللي عرفتو هو ما تبدل من حتى شي حاجة، هو راه كله comique. هو انا واحد النهار كنت مريح ليه في الطابق ديال واحد الطوابل ديال كان بيع وشري تما في الشارع، وديزين هذوك الدقيقيه، راك عارف، قال لي بلاتي واحد الدقيقة خادمو ويمشي لعندهم ويشطح ديك الشطح. هما كيديروا داكشي ديال الدقة المراكشيه، هو بال style ديالو باش كيشطح، وحتى ديك الجوقه ديال الكارفور كلها تزوقات عليه. هو ما نكذبش عليك شي حوايج عنده غريبين والله. ما كنتش كنخلي دوك les pensées غير في العقل، كيفوتوا العقل، كيدوزوا لليدين الفم ويا غاد عندك الشطيح والتيران. كنت كنمشي نتفرج بوحمرون شحال هادي، حتى la voix كتنفع، حيت كتبرح في ال terrain 90 دقيقة، طابي soit niquer la voix soit t'étais à fond، فهمتي ال plan. Surtout en concert الصاد كنوصل ل 90 دقيقة concert de temps en temps، نقول لك بلي كتنفع هاد اللعيبة هادي، فهمتي، tout un mélange. Donc تنقصر كرام كرام بساط راه نصا صحيبي فهمتيني، surtout ال respect هي اغلى حاجة كاينه في ديك la danse كاملة، هي ال respect. بقى فيا داك ال vice، واخا قلبت على الشطيح كتحارب على ال respect. جاوني بزاف ديال les shows، شحال من show قلت لا على قبل حاجة وحده، على قبل l'équipe. يمكن جوج الانواع ديال الناس فهمتي، soit بيض soit كحل، هاكا البيوض راه قليله فهمتيني، بحال في الحيوط كاس، بحال في الحيوط كاس. c'est rare فاش كطيح مع بنادم في شكل باش نقول هكا فهمتي، راه كيف ما كورة فيها مساوس، كيف ما la politique فيها مساوس، كيف ما كلشي فيه مساوس فهمتي، راه marché فيه مساوس. بنادم على قبل البلاصة غير بيع فيها السردين، بنادم غير باغي يعط نقية كتنوض عليها مساوس فهمتي ال plan. ريت عندي جا permis واش انا هو المشكل كاين اكثر ما ينطيق ولا tranquille. انا صراحة السلام عليكم دراري عطوط حيد ان شاء الله الدراري ديرا ما عندنا ولا الدرب. كاين اللي ما حاملش فهمتي، كاين اللي كيقول علاش هو هذا، علاش هو كاين في المغرب كامل، كاين علاش بن جديد partout، علاش هو عاود هذا، علاش هو. اش غدير الصاط، c'est comme ça فافي. شحال مرة كنضرب مع انس انا قبل بيكانتو كنقول عطيني زوج، كيقول لي بوليس، كنقول لي دا في راسك ديال كامل وانا كنسجل خارج نشد الصوم دابا دواره ديالي كيف فيها جوان ونطلع الناس كنقول بحال هكا. كيجي بوليس كيتفاهموا فهمتي، كيقول لي هاز معاك حشيش، كنقول له كنجبد ليه الطرف نيشان، كذبتي شي قلتي لي ما عنديش وقع او تشيع فهمتي، او ما جينيش صافي فيها حشيش. مدير BNG، مدير BNG على base كنضرب شوطاك و à part فهمتي، déjà كنطاق بحال يدي ليك شباش فهمتي. génération اللي قبل من génération ديال الخوادري كانوا كيقولوا النهار اللي كشف BNG c'est شي بونك باش كتبان لي la vie، باقا ما سجلتش، باقا ما رابيتش، باقا ما درت والو، inexistant في الساحة بحال فهمتي، حلمت نيشان. BNG city black for life. صادرك لهم انا الرابي c'est limite الا مشيتي عند باك وباك الحيا وقلتي لي غنكفر. انا الوالدة، انا في جامع ما بين الوالدة والوالد. انا tout ce qui est artistique الوالدة، tout ce qui est vital الوالد. الوالد عندي انايا في la marine فهمتي، راه fait le tour du monde واحد deux trois fois بحال هكاك فهمتي، مشى لبنما ضرب شي بلدان مقودين، كان كيوريني بلانات فهمتي، كيجي كيريح معايا بوحدو كيبدا يعاود ليا. Contrairement بزاف ديال الوالدين اللي كنت كنشوف tout le temps il prend le temps باش يريح معايا، يقول لي مثلا هنايا بغي نريح انا وياك هكا في البيت نبقاو نتفرجوا انا وياك في documentaire فهمتي. الوالد انا وياه نقدروا نضربوا انا وياه سيمانه مرات فوق كنتفرجوا في National Geographic اوكا. باش نقول لك نيشان زعما pour un marin صاط déjà بدينا بالشطيح هو الاول، marin يشوف ولدو هكا كيشطح ça passe pas، زيد بال terrain هو كيشجع على فاران ودادي، زيدو عصا بخر وباش كملتها بالراب فهمتي. Donc زيدو le mec il va صافي مشى. شحال من واحد زعما بنادم كان. Un talent de ouf, tout ce que tu veux, mais كتجي كتشيكي الجيب ما كتلقى والو. كيضرب 60 عام هكا البنادم عاد كيشوف ولدو، فهمتيني، بروش هكا وتابعو خلق، كيبقى كلشي كيشوفك وعينيه مطردقين، راه فهمتي الله راه في البولفار عاد اقتنع. كازا الكبرى عيشة مقودة، سيرفيت كوبرا كاينة حدا فوضى، بندي خوكي شوكي بحال شي لورا، تا كيموتو عاد كنولي alright. ما دوش معاه، قال لي والو. فهذا نهار الوالد ماشي ما كنهضروش pas à ce point-là، كنهضرو tout ce que tu veux, mais y a des cas ما كنحتاجوش نهضرو، suffit d'un regard، فهمتي، شتو شافني فهمنا، l'air de dire ديك اللعيبه صافي شابو، فهمتي، زعما tu ma bénédiction ديك اللعيبه سير. بزاف د اللعيبات، mais دابا الحمد لله ça va، زعما بالرجوله الدار، فهمتي، كيشوفوك مجاري راسك tu t'en sors، فهمتيني، pour eux c'est une satisfaction، فهمتي الفعل. عندك تقالات كيف ما كيقولوا، فهمتي، عندك التقالات ديالك عابرها شويه، فهمتي، faut que tu parles pas pour rien dire. En gros كيشوف بلي راك ماشي داوي خاوي هكا و اي داخل عليها بحال داخل لعب بوكر، فهمتي، راه لاعبين بوكر، فهمتيني، mais avec une stratégie derrière، فهمتي. Il y a ceux qui jouent pour le plaisir et il y a ceux qui jouent pour gagner. غندخل على طابي وغنديها كامل، فهمتي. سبريكس كيفاش عرفتو؟ عرفتو à travers واحد سبريكس كنت كنعرفو من شحال، زعما ملي كان في الادغال كنت كنعرفو، ولكن كيفاش تلاقينا officiellement، كان واحد الدري عشيرتي ياسمين بنت دربهم طلعت الرباط، تلاقيت معاه وريحنا في قهوه وكان كان posé معاهم سبلوكس، فين ça va، بخير، مزيان، tranquille، صحيح، الله يحفظك، طن طن طن. صافي بقينا داويين انا وياه، شدينا السون، تحركت بحال هادشي، كان هو بيدرو. موراها كنت تلاقيت معاه هو والدروب، صافي ريحنا انا وياه لعيبات، بقينا داويين شادين السون، وفهمتي انا كان ضاقني البولفار انا ديك الوقيته، فهمتيني، وكنت طالع في السوق، فهمتيني، mais واخا هكا كان شادني trac vraiment مقود، فهمتي. وسبروكس هضر معايا، قال لي شوف راه tranquille، easy، طن طن طن، بدا vraiment كيكالمي ليا وكيكالمي فيا، وانا j'avais vraiment besoin de quelqu'un اللي كان بحال، فهمتي، اول grande scène ديالي، فهمتي، كان خصني شي واحد اللي vraiment عارف la scène. صافي انا نقولها لك، قلت ليه بالروج واش طلع معايا في البولفار هذاك، قلت له واش طلع معايا في البولفار، قال لي هي طن. صافي طلعنا sur scène، راه كنترعد كنقول. كان جا عندي امجا، كان جا عندي للرباط، جيت في كاريون في واحد القهوه، المهم تصات جا عندي قال لي تصات تصات تصات، بان عندي في الاستوديو العيبات طن طن طن. قلت لي صافي tranquille. فاش مشيت لكازا مشيت، هو يقول لي، قال لي الساط راه كاينه اول طلعه معيطين ليا لطوطو كطوطو، في طالع sur scène ولكن اول طلع ليا كطوطو. قلت لي صافي الساط طحن. قال لي طلع معايا، قلت له نطلع معاك ما قال لي فهمتيني stress لعيباش، قلت له ما كاين لا stress لا تلعب، غنطلعو غنشطو غنزهاو وغنهبطو زاين، فهمتي. بان الفيلم ما قلتليش دخل بي ولا شي لعيبه، ما فهمتي، من النهار الاول شتي كيف ما دايرين انا وياه، من النهار الاول، من السلام عليكم وحنا خرايا ديال الضحك، كنقول لك مني تلاقينا. hyper actif حتى هو باق باق، يعني داكشي énergie من عندي، énergie من عنده، تا تعطاش ما كاينش داكشي خدمنا ولا زعما باش نطلعو sur scène. ال vibe دازت عشيري، صافي طلعنا هبطنا. في داك النهار باقي عاقل، كان ال succès الخيال ديك الساعه فاش بدات نيت ديك الحلمه ديال طوطا. المهم طلعاش في البولفار زاش. اسمع دابا الفيلم كيبان الدراكا ايه كنعرفو تمشي طب غير انا الدراكا فين حدي، فين حدي، حياة قصيرة واش فهمتي، باقي ما عنديش ال mise à jour. بحال هكا قلت لها je sais pas si on va coller زعما ensemble لعيبه، قلت لها لا راه خصك تسمع بلان. لا هضرنا في التليفون. Déjà في التليفون انا ارتاحيت صاد، ما فهمتش، فهمتيني؟ Surtout في الاول j'étais un peu méfiant، فهمتيني؟ هضرت معاه، je me suis senti en sécurité صاد في التليفون. Ça va، بخير، مزيان، حسيت بنادم بعقلو. D'accord، صافي، ça marche. هضرنا اللعيبات ونتفرج Pac-Man، Pac-Man ونفرو. قلت اول السيد كيدير هادشي ولا كيفاش؟ فهمتيني؟ شفت غنزيد. بومبيرو بومبيرو بالعقل هي اللي تجيبني، بومبينا بومبينا ماكافيلي مزومبي روبا فيا زومبلي، زيد harmonise ال bass. ديما في ال club كلشي غيولي dang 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 dang. زعما دراكا عدنان، زعما je le remercierai jamais assez على قبل ديك الخدمة اللي دار معايا في ذاك الالبوم. بالرجوع La Résidence، كيفاش plan؟ عيط لي مع 3:30 د الليل، chose qui est inhabituelle عند عدنان. قال لي اش بان لك نمشيو انا وياك و Nouveau واصيل نسدو علينا شي قنج 20 يوم نخدمو album؟ Parce que دراكا حضر لي بزاف ديال تاع طرو لي الالبوم. انت راك عارف هاد ال plan، فاهم؟ في ال B to B معروفه، وكاين بنادم ما عارفاش الالبوم. صدق هادي المرة الرابعة اللي غنخدمو، فهمتي؟ Donc وقودوها قودوها خويا، واخا دارنا كيليميني طالع خاسر كثر من خويا. سفيان من شحال هادي هو عارفني كنرابي انا. سفيان كنت كان زعما les textes الاولين كنت كان، ماشي les textes الاولين، لا، نقول واحد 3 سنين وانا كنرابي. موراها كنت كنريح مع سفيان في la ligue، وكنت فهمتي، كنت كنريح معاه، كنت كنوريه العباد اللي كيكتب سفيان، فهمتي؟ Il était en mode ouais، كمل، فهمتي؟ C'est bien، pour lui c'est un kiff. سمعنا واحد la partie، je me rappelle هاد la partie اللي كانت دارت في هاريبو روميكس. واش كوبلي الاول ولا كوبلي الثاني كان هو اللي كان رابا ديك الساعه، شحال هادي، في 2000 واقول fin 2016، صافي الله، début 2017 ديك الساعه. وفاش سمعت la partie ديالو، ما نكذبش عليك، بانت لي شي حاجه، فهمتي؟ شي حاجة différente، شي حاجة différente. نيك شي فو شي كمي شي OG شوكي فليسي ام سكسي اختي كات oh shit شوف بنت ليه انا sérieux، بنت ليه مع الدا، صافي ما كنضحكش، بحال عارف راسي اش باغي ندير، فهمتي؟ Alors que ماشي ديما كيشوفني عارفني. زعما avant j'étais en mode je m'en bats les couilles، ضارب الدنيا بركله. قال لي انا كتشوف راسو في l'animation radio، en même temps باغي يدير الراب، وهادي هو في ال milieu artistique. La danse، انا اول علاقة ديالي ب la danse كانت مع سفيان خو دري، 2001 2002، كنت باقي صغير الصاط. كان كيجرني سفيان، كان كيديني autoroute. كان ديما الوالد كتهلل عليه علاش كتخرجوا بالليل كذا. كنت كنقصر بريك وبوبين في ديك الوقيته، كيعلمني طان طان طان، هادي واحد اللعيبات خريه ديال الضحك. كنت باقي عاقل، انا وياه مشى جرني بطوموبيل، مشينا ريحنا حدا راكولين، ريحنا تكيفنا مجي. هو يهضر معايا، قال لي je suis sûr de ton coup، بحال هكا، c'est-à-dire قال لي تنقول لك غندير معاك 6 شهور. ما عرفت شنو دار. انا نخرج من الخدمة كاع. داز une semaine خرج من الخدمه، قال لي هو نريسكيو بجوج، on y va، انا وياك والزمان نطلعو، انا وياك والزمان نطلعو. في الاول كنت نقول ليه الساط راه الراب راه ما منوش، c'est bien، قرا وكمل، فهمتي؟ يعني شد ال son، كتاب، لعيبات، mais وليت plus في la danse. ديك الساعة قلت ليه خليك في la danse حسن، côté physique، لعيبات هادي. راه عرفتي كنت كانت ماما كتقول لك العار عليك، انا الله يحفظك راه هو الصغير عندي وهادي. سفيان في واحد الوقيته، في واحد la période de sa vie، كان بحال كنقول لك، فهمتي، تبلا اللعيبات السونات ديك، du coup مابقاش كيريح معايا بزاف. فهمتي؟ بقى كيكره معايا بزاف حيت ما كانش بغاني نشوفو كيتكيف والعيبات، فهمتيني؟ هادشي ما فهمتوش في الصغر، فهمتوش حتى تبليت انايا والعيبات، وليت كنخرج معايا نزار وتخو دري، فهمتيني؟ كنكون غادي انا وياه العيبات. la première date ديك الساعة في فاس، مشينا وطوطو كان غيغني حلمة ادو، فهمتي؟ يلا خارجه 2 سيمانات، جريت قلت له واش باغي دير؟ قال لي قلت له لا، ما قدينا على شو. قلت له جيت غنيت واحد ما حافظ. واخويا داك النهار لقيت كلشي حافظ وما فهمت والو، انا براسي ما تشوفيت. المريقل عندي في الكشرة زعما الصراحة ديك الأولى، والدراري اللي حاضرين ليا راه عارفين ديك اللعيبة، هو top line كيجيب هدف. هذا الله يا رب غيجيبوا معايا الاخر هذا. دخل دخل la cabine، دخل. نسمع direct. اه، داكشي ديال direct، يلا بين لينا. Ouais. Sans autotune. Avec. Avec. Oui. Oui. Ah. Hey, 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 hey. Ça fait la pile, pile, pour la paix. Pile, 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 pile pour la paix. الراجل جا سامع انت top line كيجيب هدف، غنحط top line غادي نجيب هدف كيف ما سمعتها، كيف ما سمعتها غادي نحطها، فهمتي؟ صافي، comment ça vient، d'où ça vient، داكشي والله ما عرفتش. بالرجولة انا فاش كنكتب وسط الله كنديكونيكت قسما بالله، ومزيكا مع les cousins، فهمتيني؟ وعزيز عليا نتعرف على les cultures، فهمتيني؟ je suis quelqu'un de curieux، فهمتيني؟ كنسول على تقريبا كاع les cultures هكا، عندي واحد الجوع في دماغي كندخل فيه. ديما كتفيلميني كنقرب نسالي. Carrière عندي نضيف فاش ما كان كنجيب beef تزيد ما غير كون كان عندي خفيف. ترى كلشي باغي beef، تريسان نوصل ال game، carrière عندي نضيف. ترى كلشي باغي beef، فاش ما كان كنجيب beef. Motherfucking Biggie Boss. Peace, motherfucking peace, me. Hugging down the green, music got the cheese, me. Hugging down the grease, and the motherfucking beast, me. Hugging down the grease, and the piece, and the pin, the beast, me. Hugging down the grease, and the motherfucking beast, me. Hugging down the grease, and the piece, and the pin, the Bomboclaat, motherfucker. We gotta move, what, and they got balls, what, chit, never get balls, what, chitty things, never get yo, what, باش نتفاهموا. بينك نضحك انا سمعت الاستوديو كنقول نضحك، نقول له، قال لنا راه قال لنا بحال هو اللي تبلونط PC ما خصكش تبدا تسجل، فهمتي؟ على اساس زعما بحال ما تعاضو ما خصنيش نبقى نديرو لا، خصني vraiment préparer قبل. شنو هذا rituel عندك دابا ديال rituel، ولكن mon plan كنت كنميكسي بوحدي كدا اللعيبات، نمونطي بوحدي، ندير كلشي بوحدي، هاني. Beat mec, غالي بلاطيسي وبلاد بيسي فرقع la putain. Ça vient d'ici, بيتا في la hito سوك لا واخا شاف la cité. Grande toro تشاقبك شونطو بوسو كاع ta clique mec. خويا، انا بغي نقول message واحد صيفطو للدراكه، اسمح لي يا عشيري بالرجوع، حيت شوف المرة الثانية اللي كنجي عنده ديسمبر، راك عارف كلشي باغي يخرج دياز، كلشي باغي يدير بروجيات. مازال اليوم جيت بخير، جيت ل 29، فهمتي؟ بحال ما تعاودوا الترواصل راه جيت ل 26. سمحوا لي يا الدراري كنقولها، فهمتي؟ باش ما تعرفوش كنقولها بيني وبينكم، كنقولها en public بالرجوله، راه بلي بيكم ما كاينه حتى لعبه. La résidence كيفاش plan عيط لي مع 3:30 الليل، chose qui est inhabituelle عند عدنان. تراكا inhabituel عيط لك انت كتعرفو 3:30 عيط لك راه bizarre. انا مشيت بعيد، جا قال لي جاتني واحد l'idée، قال لي اش بان لك نمشيو انا وياك ونوفو وارسل نسدو علينا شي قنت 20 يوم نخدمو البوم. C'est la première fois qu'on fait une petite résidence pour enregistrer un album. أنا بعدا c'était ma première expérience. Et الحمد لله اللي جات بعدا مع طوطو. C'était un esprit très familial. Tu vois le truc ديال عشنا بحال متريبين وصافي، وعندنا l'option ديال اننا كنخدموا موسيقى. من ناحية la vibe زعما تهرب، زعما الحمد لله، فهمتي، الحمد لله وشكرو، زعما ما هرباتش ليا كاع داك الشعب، ما هرباتش ليا ولو même pas ساعه. فاش كنوقف كنضرب track جوج، الدراري حضروا البلانات كاملين، راه انا وتصدمت parce que دراكا حضر لي بزاف ديال تاع كيشطروا لي الالبوم. حتى انت راك عارف هاد البلانات، فاهم، في ال B2B معروفه، وكاين بنادم ما عرفهاش. الالبوم صدق، هادي المرة الرابعة اللي غنخدمو. درنا presque une vingtaine de morceaux باش نختاروا شوية منهم. donc درنا بزاف ديال les morceaux في l'espace ديال 20 يوم، جلسنا 20 jours. Techniquement parlant خدمت 14 يوم. بزاف ديال les émotions في داك الالبوم، بزاف بزاف. الالبوم يطلع مقوط، هاي بلبلة وصفاص، داكشي كامل ما دارش على والو. الالبوم il est lourd، ما يمكنش ما يكون شي حاجة اخرى من غير يكون البوم مقود، زعما حيت خدمت فيه انا، خدم فيه نوفو، خدم فيه فان مليونير، وخدم فيه اصيل، وخدم فيه طوطو، donc خص يكون شي حاجة مقوده. ماشي غير البوم، باش مشيت بنادم غلط، ماشي غير البوم درناهم ود بنادم قلب وحطوه فيه مسار وحطوهم فيه، فهمت. L'essentiel كيخدمشو مع الدراري اللي vraiment كنت باغي نخدم معاهم. يقدر يبان لي شي track زايف في الالبوم، يقول هذا راه track زايف، كل track الصاد كل سطر مكتوب sur place تما، فهمتيني، بواحد la vibe. L'intro ديال الالبوم غادي يكون فيه الرايس، donc خص بنادم يسمع داكشي حيت عنده meaning، زعما ماشي هضره خاوية. تدخل عندنا ستاري غادي في الشكاره، صافي كاع الدار في الشكاره ديالو كاع. قال لي صافي، قال لي عندك اقوى intro في العالم، قال لي عندك اقوى intro، قال لي معايا، قال لي عندك intro رباني. بقيت كنشوف فيك كلمه، قال لي سير شاد بعد وجي اسمع، قال لي روح تسمع، دخلني نقشي بفار طريقه حسك، اجي كتجبد الزكاره ليا اصاحبي، هو زعزعني فاش طلق لي داك النهار. عرفتي ديك 20 يوم راه كنا صافي ماشي خروج ولا بنادم، كاين اللي رجعت معوده عليه، فهمتيني، راه بزاف اللعيبات كاين ما فهمتي، فين بنادم يقول لك صافي شليا انا نقلع وهذا ورجع في حالها من النهار الاول، mais c'était pour la bonne cause، زعما كاملين الوجديه خرينا فيها، ولكن جبنا راسنا. مزيان مزيان، مرحبا بك، مرحبا بك everywhere. واخا مزيان، بغينا نطلق لنا شي داكشي اللي طلق وسهلا، صافي. الالبوم ما يطلع مقوط، هاي بلبلة وصفاص، داكشي كامل ما دارش على والو. خديت ديبلوم ديالي في الاخر ديال l'animation radio. C'est pas que je m'imagine pas dans la radio، غير pas maintenant، فهمتي. Planète Rap. Planète Rap. Il y a Monsieur El Grande Toto qui est là aussi avec nous. Moi, c'est mon premier Planète Rap. Tu vois, c'est pas un truc qui. Moi, la vérité, écoute, moi je te dis pas, ça, pourquoi j'ai Planète Rap à part le petit, c'est un. Non, mais il y avait de l'émotion, c'est de l'émotion. Mais c'est un rêve de gosse pour moi, ça, tu vois. Et ça, c'est les plus beaux témoignages que tu peux avoir en radio, tu vois. C'est les plus beaux témoignages, c'est de te dire, voilà, que t'as fait, voilà, que t'as fait de la radio. Et... J'ai un diplôme d'animation radio. T'étais où ? J'étais à Media School, c'est au Maroc. Ouais. Et mon dirlo, c'était Laurent, qui était à Skyrock ici, à l'époque de Skyrock DJ, quand c'était disco. Ouais, je me souviens. Tu te rappelles ? Grande do بالكات افريكا تبابا في ميكا fucking the cops زرع هولندا بالكونتو سانديكا اي في الاباتش باش تجي في ليكو رابي انسيكلوبيدي قد من جريكو جمع السيرو خلينا ميكا صاف. Il y a Monsieur El Grande Toto qui est là aussi avec nous. Salam alaikum l'équipe. Cor est là aussi avec nous. Une bien belle table. Magnifique. Magnifique table ce soir dans l'émission. Toto, gros, gros, gros artiste, vraiment, j'insiste. Ouais. On a eu un vrai coup de cœur, d'ailleurs, on l'a signé chez RCA, avec sa structure. El Grande Toto, artiste que j'ai rencontré dans un studio à Paris. Bonsoir à tout le monde qui écoute et merci beaucoup à Soso de l'invitation. Premier Planète Rap. Ouais, c'est la première fois en fait que tu viens dans. Ouais, c'est la première fois. Ouais, première fois. Donc El Grande Toto, retenez le nom. Faut retenir, il faut savoir que c'est quand même un artiste confirmé et un grand artiste de la scène au Maghreb. Et on se rend pas compte encore en France de l'influence qu'il peut avoir en Afrique du Nord, mais ça va arriver. Ça va arriver. Il y a le premier album, là, Caméléon, qui sort. Aïe aïe aïe. Allez, on enchaîne avec le Toto, bien sûr. BMG بلوك لا مورتي كطافي طافي باغي نحرف بيردك بلا باش خطفت لي ويس لا باغي كورا راحة قالو كويس اخاي تاغي بلا تصب لا ويد لا بنشي بوكي سيكو شكرا ربير اخاي في الاكابيلا بير تسيبتي كورا تبوت فوق لاسين يا مينو باسي غوزي بوزي بالخربة ديالي سي لا بيل لا بيت روي با كتجيب لا تيسو كونسومي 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 لا فيت توريبا كابي لا سيبي دا ميسيو لا سفلا غوستافي تي لا بوسا لا باس كريمي خاصة اريكاتو شوكاتي كومبا باغي باتوتو بالتوغف كاميليو بلي شاتو روي با كتجيب لا تيسو كونسومي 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 لا فيت توريبا كابي لا سيبي دا ميسيو لا سفلا غوستافي تي لا بوسا لا باس كيريكي او جخرب فيسا ايزي او اسي دبو كفري دو او باش الفريش لي سي Ah ouais, merci bien. C'est le rap marocain, ma gueule, bitch. C'est le motherfucking block. On attend. Oh, l'album, moi j'ai hâte d'écouter surtout. Là, vous m'avez vendu du rêve là ce soir. Quand tu veux, quand tu veux. Avec grand plaisir. Quand tu veux. Et je te souhaite plein de bonheur là-dessus. Et ce que tu me dis touche énormément parce que voilà, on fait ce métier pour ça. Bon, كنميكسو في الالبوم. Grande Biggie Boss, imagine تشوف la qualité. حنا ماركينا جول وسط الدار وسط l'obscurité. نقدر كاع دابا نعيط لهاديس ندير ليه الطياره. عاود شوف عاود يصيفط ليا la cap وانا كنسجل حد ما انا كنسجل. صيفط لكم les pistes، صيفط كلشي، غنصيفط هذا les pistes ديالي تا هما نصيفطهم وغنشد الطريق. Il te faut les voix de deux fois. Ouais, vas-y. On les rentre. C'est nouveau. Pas de Johnny Play, j'ai la tête en fumée. لا. Oui, merci Studio Uba. Ah oui. يلا نضربوا شي تصويره جميل. على قبلك هنا ما تشمل. يا سبحان الله الدراري الراجل واش صورني مع بوحدي، صورني مع بوحدي، غنصور مع بوحدي، صور معاه، صور معاه بوحدي. تدريش الاستوديو تقول لهم هاي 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 دوزان عرفتي شغا عرفتي شغا عرفتي شغا عرفتي شغا صافي كلوبو بيتش. وقيلا واحد شي. الله يسهل لك حبيبي. الله يحفظك يا مروان، الله يحفظك. هشام خويا. يلا يلا فهمتيني شلون صافي سجلت نقشها وانا ندير الوالد. كنت وصلت باقي كنت باغي نسميها سفيان، سفيان ما لقيتوش جبر لي الوالد، قلت له اش نسميها. ولا سبك شو لي نو بحال هكا ما كنقول والله جا انا كتسمع ديرها فهمتيني. فهمتي الوالده باش يقعدش بلي انا في الاول حتى بديت كنرابي قدامها وكتسمع الصوت، ما كان auto-tune لا والو ديك الوقيته، كنرابي وكتسمع الصوت وهادي وطن طن طن كنشرح لها les paroles خراج بالضحك. ما كتشد بكاميرا البال وما عرفت راسي قادر خسرتها بهاد الحال. جاني فاض قلت لي c'est pas top top زعما، قلت لي جاي y a mieux، قلت لي moi j'aime بيك. الوليد كان عزيز على بيك ديك الوقيته، علاش عزيز على بيك؟ قلت لي فهمتي كنجي كنقول عزيز عليك بيك تقول لي كيبرد لي غديدي فهمتي. شحال اللعيبة حتى هي با داكور plein de trucs فهمتيني، كتلقاها فهمتي بحال surtout داك فهمتي الوالدة اللي anti-drogue الصاد surtout. تقطع يا هشام قطع. Faut faire avec, faut faire avec, faut faire avec, faut faire avec. Faut faire avec اخويا، faut faire avec. Faut faire avec. هي بغاتك تشوف كاسة مزيان ومن بعد كيبغيك. إلا مشات راه خلات الناس معاك كاسات اللي كيموتوا عليك. donc ما تخاف من والو، ما تخاف من والو. راه شوف ما سالات sa mission الا وبدات la mission ديال انك راك غتخصك تهز العلام وتكسير لقدام سالي الفيلم. الحمد لله خويا طارق. خويا تلاقيتها صاحبي. انت عارف كنت الدراري كتعامل معاهم فيهم مامات فيهم parce que représentent اصلا ديك l'âme اللي انت كابر فيها بصح. طاقت بك الوقت جي اخويا مرحبا بك، اللي غيعطيك الحنان الصاد، واخا ماشي بحال ديال امك الصاد. واخا عمرو ما يعمر ديك عمرو ما يعوضك بحال امك الصاد، ولكن شوف غتحس بواحد شوية الحنان هادشي ما تخاف ما والو. انا نقول لك شي قد ما طرا ال plan وجا عندك بنادم بزاف وكل شيء انت حسيتي بشي لعيبات الصاد عالم. خوتك حنا عشيري فيما تضيق بك اي قلوجيه خويا مرحبا. والله شوف عيب عليك عشيري اللي حسيتي بالضيق شي نهار وما عيطتيش خويا طه. والله دابا انا j'ai pris du temps pour apprendre. بالنسبة انت صابر الصاد والله تنقدرك اخويا طه، والله يا خويا تنقدرك حيت كتصبر صبر اخويا وان شاء الله غتسير. ولا صحيبي مساوس ناضو كاع الزوامل باتشوف فايقين في الجزء الثاني تحل تشادو. دابا فاش رابيت شي والله ما كنت كاع معمر راسي انا ب signature كدا. مرة اخر واحد يمكن في الدراري اللي سنا يمكن ما عرفتش دروس pense عندي pense ما مسينيش درو حتى البيك ما مسينيش فهمتي زعما في الدراري les jeunes زعما في الدراري génération ديالنا الدراري بوب اب شويه انا هو اخر واحد اللي سنا فهمتي. Alors que je pouvais signer il y a longtemps, mais c'était pas ce que je voulais. ما بغيتش النهار نحط l'encre ديالي على واحد اللعيبه اللي غندم عليها. كل واحد باش مسيني كاين مسيني فهمتي. انا عاوتاني بالرجوله انا عندي un très bon pourcentage زعما ليا انا فهمتي. زعما بالنسبه للالبوم عندي هكا غير en distrib j'ai un putain de pourcentage بالرجوله. زعما le contrat بالرجوله زعما داك ال contrat انا ما خصني نكذب هو اقوى contrat دار انا فهمتي. ولا صحيبي مساوس ناضو كاع الزوامل باتشوف فايقين في الجزء الثاني تحل تشادو. Album Caméléon dans 6 mois dans les bacs, nigga. Grandin, Micho, Grande, Grande fucking double toe, bitch. قهوة قهوة. بسطاتني اللعيبة الوحيدة بزاف. ايوا فيلم مقود، فيلم مقود، ألبوم مقود، كلشي ناض. الله العز هشام بالرجوع. Je pense que بنادم غادي يكعى حيت ما خرجش الالبوم، ce qui est évident. Mais اسمح لي mais je pense que في هاد ال plan هذا اللي غيخرج غيشوف بنادم بزاف د اللعيبات اللي بلوكاوني وبزاف. Je pense غيشوف حتى القهرة اللي تقارنا في الاستوديو. Après c'est des petits trucs اللي لحنا mais je pense que بنادم il a eu une idée par rapport لكاع داك ال processus اللي تبعناه. Donc voilà, c'est un album اللي vraiment qui me tient vraiment à cœur. ومبغيتش نخرجو هكاك. Là on va aller, c'est la première étape officielle de la promo, c'est-à-dire que في ال générique غتلقاو la date. Mais bon, l'album مقود، تسناو l'album. Merci pour tout. Merci à Hicham, merci à toute l'équipe, كاع les beatmakers, عائلتي، الوالدة، كلشي. BNG City Block for life. Thank you. Odie got the sound, boy. Thank you.